السلام عليكم المتتبعين ديالي العزاز، كي درتو؟ لاباس عليكم؟ هانيه اموركم مزيان؟ كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم في احسن الظروف. شكرا لكم بزاف بزاف على التعليقات الزوينة وعلى التشجيعات ديالكم وعلى المشاهده. ما تنساوش واحد abonné، واحد j'aime، واحد commentaire زوين ان شاء الله يا ربي. وكنتمنى هذا الفيديو يلقاكم في احسن الظروف، وان شاء الله نسمعوا خبر الخير على وليداتكم وعلى النجاح ديال وليداتكم. صحاب الباك الحمد لله اللي نجحوا مبروك عليهم، واللي عطاوهم استدراكيه ان شاء الله بالتوفيق، واللي سقطوا العام الجاي ان شاء الله، يعني راه العمر باقي قدامهم والسنوات باقي قدامهم ان شاء الله يا ربي، ما يكون غير الخير ان شاء الله. وصحاب التاسعة ان شاء الله نسمع لهم الخير وبالتوفيق للجميع ان شاء الله. الوليدات المسلمين كاملين ان شاء الله يا ربي. واليوم ان شاء الله جيتكم واحد الفيديو زوين عاوتاني وبالجديد عاوتاني، وان شاء الله غنشارك معكم كل شيء، والله يسهل الامور يا ربي، والله يوفق الجميع ان شاء الله يا ربي. وغادي نشارك معكم وتسناو ان شاء الله. هذه جلابه هانتوما نص طوق، سفيفه رقيقه، هانتوما السفيفه رقيقه هانتوما، والقبيب خلاص. هذه جلابه نسائية هانتوما. وهنا دوزنا لها جوج كابلي وواحد طرسان طرسان، يعني باش تجي زوينة ومفينيه والخدمة مفينيه وكلشي وهذا. كانت نتمنى من الاعجاب ديالكم، وما تنساوش واحد like على هاد البيجامه، على هاد الجلابه هادي ان شاء الله. ولفت البيجامات على هاد الجلابه هادي، وان شاء الله نزيد القدام، والله يخلي لنا غير الصحيحة والقوه باش نخدموا ان شاء الله يا ربي، وباش نوجدوا ونديروا ان شاء الله. يلا نمشيو نبدلو ونعاودو نرجع ان شاء الله. هذا القفطان في الحقيقة ديالي كنت غنلبسو لكم بالمضمه وبكل شيء، ولكن ما لبستوش، يعني قلت راه نصورو لكم في الماكاب، وان شاء الله غتشوفوني لابساه ان شاء الله يا ربي في المناسبة ان شاء الله اللي عندنا. وكنبغي نقول مبروك مبروك لنفيسنا وتربى في عزها ان شاء الله يا ربي، والعقبه للنفيسه الاخرى ان شاء الله يا ربي، الله يفكها على خير. وهذا هو القفطان، هانتوما درتو بالصم، هانتوما السفيفه بالصم وكابلي بسميتو بالحرير، والدبانه بالصم بزواق المعلم، الدبانه بالصم. هانتوما كي جات. و col V عقيدات بلديين بالصم، هانتوما اختاريت حزيمه وهي هذيك. هانتوما غنقرب لكم شوية تشوفوا، هانتوما. ايوا هذا هو القفيطين ديالنا، نتمنى ينال الاعجاب ديالكم. دابا نمشيو نبدلو عاوتاني نشوفوا شنو جاي جديد عاود. يلا ما تمشيو فين، تابعوا معنا الفيديو. قفيطين هانتوما، هاد اللوين هذا بحال الصم، حتى هو نفس الشيء، الصم والطريسنات، السفيفه بالصم والطريسنات والدانه بالصم. هذا مخدوم بالطريسنات، هانتوما الطراسل هانتوما. والعقيدات بلديين، انا ما كيعجبنيش العقاد العاديين، كيعجبني العقاد البلديين. وكنشكر السيدة اللي كتخدم لي، كنشكرها بزاف بزاف لان ما كتخلينيش واقفة الحمد لله. ايوا هذه هي السفيفه ديالنا، هانتوما بالصم، هانتوما نقرب لكم شوية، هانتوما بالصم والعنيق طوق داير، هانتوما، والسفيفه عريضة شوية والعقيدات وسميتو هذا، والدبانه بالصم. هانتوما كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم وتبارطاجيو هذا الفيديو لاخواتكم والاخوان ديالكم باش يشوفوا. انا بغيت غير القناة ديالي تطلع ان شاء الله يا ربي، ويزادوا les abonnés ويزادوا التعاليق الزوينة. ماشي مشكل يكونوا حتى التعاليق السلبية، ما عنديش مشكل، المهم يكونوا التعاليق زوينة. وان شاء الله دابا ملي غنسالي وغادي نعاود لكم كلشي على القناة ديالي وعلى بشحال شديت وبشحال عاد شد الدفعة الثانية. المهم غنعاود لكم كلشي باش ما تقولوش راني كنربح. المهم ربي اللي كيرزق وربي الله يرزقنا من حيث لا نحتسب ان شاء الله يا رب. المهم هذا هو القفطان الثاني، وهذا غنمشيو عاوتاني نبدلو ونجيو. انا كنخليكم شوية توقفوا اخر لحظة، والحمد لله اننا تفوقنا باش نوجدوه، لا من السلعة لا من الخدمة لا من العقاد لا من سميتو. واخا ما هي السيدة ما بغاتش درس خدمة المعلم، ولكن الحمد لله وجدنا في الوقت المناسب. وخا كنتعطلوا في الخدمة شوية، كنتعطل شوية في الخدمة، كنتعطل الخدمة نظرا للصحة ديالي وما كنبغيش نتعب الظهر ديالي. وهذا هو القفطان، يعني درناه بالسفيفه توب كريب محفر شوية، راه محفر، والسفيفه بلونها ما خرجناش على اللون ديال القفطان هانتوما، والعقيدات في لونهم، وال col داير، والفتيحه لتحت هانتوما الفتيحه القدام. هذاك الاول اللي قبل هذاك درت له فتيحات في الجناب، وداك ديالي اللي قلت لكم ديالي ما درتلوش الفتيحات كاع، انا ما كيعجبنيش الفتاحي. وهادو هما الكميمات حتى هما، وكنتمنى ان الاعجاب ديال مولاتو ويجي. هانتوما ها هو قريب شوف تيبان. المهم هذا هو القفطان ديالنا، ونتمنى ان الاعجاب ديالها. وشكرا بزاف بزاف على الثقة اللي كيديروا فيا وكيعطيوني نخيط لهم، واخا كنتعطل لهم. المهم كتجي الخدمة هي هذيك وتتجي في الوقيته المناسبة ان شاء الله يا ربي. وهذا كان تيجي القفطان هانت، وكنبغي نشكر المرة الثانية، كنبغي نشكر مولات المانكان اللي عطاتها لي باش صورت بها، كنشكرها بزاف بزاف على ما ناخذ المانكان ديالي، كنشكرها بزاف بزاف وتنقول لها الله يسهل عليها والله يعاونها، حتى هي راه دايرة المحل ديالها، الله يكمل عليها بالخير والله يعاونها. هي راه من زمان تبارك الله دايرة المحل ديالها، راه كتخدم دايرة على شكل تعاونية، والحمد لله الله يوفقها والله يكمل عليها بالخير ان شاء الله يا ربي والله يسهل عليها. وكنتمناو الخير لكل واحد، ربي يتمنى علينا حتى حنا والحمد لله. وشكرا لكم بزاف بزاف، والى اللقاء الى فيديو اخر ان شاء الله. دمتم في رعاية الله والى اللقاء.